تكونوا مزيانين ان شاء الله. اليوم ان شاء الله غادي نديروا التتمه ديال الطرز ديال المارشي ان شاء الله. اليوم غادي نشوفوا دوزيام تيب هو المارشي دو كابيتو. Marché de capitaux هو le lieu de rencontre de l'offre et de la demande du capitaux à court terme. يعني ما كنقول à court terme يعني قل من العام. ومارشي à long terme هو مارشي فينانسيير يعني مارشي à long terme. Bon, عندنا مارشي مونيتير on distingue du type. عندنا مارشي انتربانكير. مارشي انتربانكير sauf les banques. يعني par exemple عندنا 4 ديال لي زاجون بانكير. عندنا CH, BMCE, تجاري, agricole. هاد لي بانك كيكون لا سيركيلاسيون غير ما بين لي بانك. امبوسيبل تدخل شي اجون حدا اخرى من غير لي بانك يعني غير ما بين لي بانك. يعني باغ اكزومبل انا بنك تجاري عندي كاباسيتي دو فينانسمون وعندي بي ام سي او عنده بوزوان يعني انا يمكن لي نسلف البي ام سي او. يعني امبوسيبل نسلف انا شي انتربريز ولا شي حاجه يمكن لي خصني نسلف غير ما بين لا بانك يعني سواء كانت عندك اكسيدون سواء كانت عندك بوزوان. دوزيام تيب عندنا مارشي TCN. مارشي TCN هو تيتر كريونس نيغوسيابل. هاد المارشي تيتر كريونس نيغوسيابل مثلا عندنا جوج ديال ثلاثه د الحالات باش نعرفوا لونتربريز ملي كتبغي دير شي انفستيسمون كيكون خصها الفينونسمون. ثلاثه د الحوايج خصها اما دير كريدي او دير الفون ديال لي تيتر ديالها او المرحله التاليه دير الTCN. الTCN بحال واحد الكارون مثلا كتعطي واحد الكارونتي لا بنك ولا بنك هي اللي كتسلفك. عندنا ثلاثه د الحوايج باش نعرفوا بالنسبه لونتربريز اللي خدات هاد الكريدي دارت الTCN كيتعتبرنا بي دو تريزور يعني كيعطيها بي دو تريزور. بالنسبه لي بنك كيعطيها لي سيرتيفيكا دو ديبو. بالنسبه ليطا ليطا هي كدير كريدي. بالنسبه ليطا لا دارت الكريدي شنو هو الكارون ديالها هو البون دو تريزور. ولي نعاودهم بالنسبه لونتربريز بغات دير كريدي شنو هو الكارون ديالها فالTCN كيتسمى ان بي دو تريزور. بالنسبه لي بنك كيتعتبر هو لي سيرتيفيكا دو ديبو. بالنسبه لليطا لو بون دو تريزور. وهاد مارشي مونيتير كيكون ا كور تيرم ما كيكونش ا لونغ تيرم. ندوزو دوزيام تيب مارشي فينانسيير. مارشي فينانسيير هو ا لونغ تيرم. عندنا مارشي فينانسيير تا هو اون ديستينغي دو تيب يعني كيتكون من جوج ديال لي تيب. عندنا مارشي سيكوندير وعندنا مارشي financière. Marché primaire ou marché première fois l'entreprise vend les actions d'elle. Marché secondaire يعني l'entreprise vend les actions plusieurs fois. يعني مثلا هاد l'entreprise marché primaire أول مرة l'entreprise تبيع les actions ديالها الأسهم ديالها. marché secondaire يعني vend plusieurs fois يعني باعت l'entreprise A باعت les actions ديالها l'entreprise B et l'entreprise C et etc. وهاد المارشي هذا كيتعتبرنا مارشي à long terme. ولي نعاود بالنسبه للمارشي بريمير. مارشي بريمير هو مارشي اول بروميير فوا لونتربريز كدير واحد الفون ديال لي زاكسيون اول مره لونتربريز كتبيع لي زاكسيون ديالها. مارشي سيكوندير يعني ديك لي زونتربريز اللي باعت لي زاكسيون ديالها باعتهم المره الثانيه والمره الثالثه والمره الرابعه يعني كتعتبر مارشي سيكوندير يعني فونت بليزيور فوا. هنا ان شاء الله كون وقفنا بالنسبه مارشي فينانسيير. ندوزو ان شاء الله مارشي دو ترافاي. مارشي دو ترافاي définition d'un marché de travail ou le lieu de rencontre de l'offre et de l'offre de travail des ménages et les demandes de travailleurs des entreprises. يعني l'offre شكون اللي كيديروا لنا هما حنايا لي ميناج يعني ملي كتمشي انت تطلب العمل. وفي لو دوموند يعني شكون اللي كيدير الدوموند هما لي زونتربريز وليطا. انا درتهم لكم في طابلو باش نختصروا هذا المارشي هذا الساهل. عندنا مارشي دو ترافاي لي زوفرور هما لي ميناج يعني لا بوبيلاسيون اكتيف توتال. يعني باغ اكزومبل دابا انت مثلا شي بيرسون بغى يخدم شنو غادي يدير هو اللي كيدير لوفر يعني هو اللي كيعرض راسو لي زونتربريز. وعندنا دوموندور شكون اللي كيدير الدوموند ديال الترافاي يعني شكون اللي كيطلب شكون اللي كيخدم اما لي زونتربريز يعني لي سيكتور بريفي او لي زادمينستراسيون هو السيكتور بوبليك يعني بحال ليطا ما كدير التعليم ما كدير اكسيتيرا. وعندنا البري هي لا كونتر بارتي ديالها كيكون صالير بالنسبه لي سيكتور بريفي بالنسبه للتريتمون بالنسبه للسيكتور بيبليك يعني بحال ليطا بحال لادمينستراسيون كنقولوا تريتمون. كنتمنى ان شاء الله تكون فهمتوا هذا الفيديو. هادو هما لي تيب ديال لي مارشي ساهلين